السلام عليكم. الو يا معلم، يا معلم المشوار اللي انت كنت بعتني امبارح فيه ده، اسكت يا معلم، ده انا كنت هموت بس الحمد لله هم ما عرفوش شكلي بس عرفوا اسمي بس. بتقول يا معلم؟ خلاص يا معلم هاجي لك النهارده بالليل. ماشي يا معلم، سلام عليكم. انت بس بالجوكر. انا بس مش جاي. في ايه يا عم ده؟ في ايه يا عم؟ هو اداك بالقلم ليه؟ ايه؟ اداك بالقلم ليه؟ الحمد لله اللي هي جت على قد كده يا صاحبي، انت عارف حاجه؟ الحمد لله اللي هي جت على قد كده. اسكت اسكت، ده انا كنت في مشوار امبارح اعوذ بالله. انت بس بالجوكر. ايه؟ ثانيه واحده بس، في ايه؟ انت بس بس مش بالجوكر. شكر اهو. انت بس هو ده بالجوكر. هو انت ده بس بالجوكر. يا عم هو ده هو ده بس بالجوكر. والله العظيم ما انا هو اللي لسه بأمارة، لسه واخد قلم ابن الجنيه دلوقتي. هو ده بس بالجوكر. هو ده بس مش يا باسي. السلام عليكم. السلام عليكم. يا معلم المشوار اللي انت كنت باعتني فيه ده يا معلم، يا معلم ده كنت هموت. الحمد لله اللي انا هربت منهم، هم ما عرفوش شكلي بس عرفوا اسمي بس. بتقول يا معلم؟ خلاص يا معلم من عيني هجيلك بالليل. ماشي يا معلم، سلام عليكم. انت بس بالجوكر. اه بعد ما عارف انت. يا نهار ازرق. يا ابني في ايه؟ اسكت يا عم انت، الحمد لله اللي هي جت على قد كده. انت عارف حاجه؟ انا هافق اصلا. رمي بقى بعيد بقى بدل ما حد يداني يخش تاني. انت بس مش جوكر. تعال. ايه والله العظيم، ثانيه واحده ثانيه واحده وربنا، بس مش جوكر اهو اهو ربنا بس مش جوكر. هو ده. خد يلا. عندك 13 برو ماكس؟ طب كنت عايز اشتري 13 برو ماكس، ممكن تروني؟ الو يا معلم، يا معلم المشوار اللي انت كنت باعتني فيه ده يا معلم. بتقول يا معلم؟ اسكت يا عم، ده انا الحمد لله ده انا هربت منهم بعجوبه بس الحمد لله هم ما عرفوش شكلي بس عرفوا اسمي بس. بتقول يا معلم؟ خلاص يا معلم هجيلك بالليل ان شاء الله النهارده. ماشي يا معلم، خلصانه. انا فين؟ انا بشتري ايفون من محل كده. ماشي يا معلم، سلام. انت بس مش جوكر. انا بس مش جوكر. ايه يا عم انت في ايه يا عم؟ انت يا عم، انت يا عم انت في ايه اللي بتعمله في ايه يا المحل صاحبي؟ ده؟ ايه يا صاحبي؟ ايه يا عم ولا ايه صاحبي صاحبي؟ ولا نيله؟ ايه يا عم يلا اخرج بره شوف انت بتعمل استنى ايه. بس، هو يا في- عم ولا سينا ولا بتنجان يلا. بس مش جوكر. ايه ده؟ لا يا ابني